لأول مرة إصدار قرآني فريد من نوعه. العتبة الحسينية المقدسة تتيح لكم المصحف الشريف بتقنية رمز الاستجابة السريعة QR كود. بتوجيه المتولي الشرعي للعتبة الحسينية المقدسة، تم تشكيل لجنة دولية متخصصة لتدقيق وضبط نص المصحف الشريف الذي تم طباعته بحجمين، الجوامعي والرقعي. رمز الاستجابة السريعة يوجد أسفل كل صفحة، ويربطكم بتطبيق خاص يقدم تعلم القرآن وتفسير الآيات ومعاني المفردات. ويتميز التطبيق بثلاث ميزات رئيسية، وهي نطق الكلمات فرديا عند الضغط عليها، وتكرار الآيات لتسهيل الحفظ، ومحرك بحث للوصول السريع إلى الآيات. ويضم التطبيق أيضا تصفح آيات التفاؤل وضبط الورد اليومي تلقائيا حسب الصفحات والوقت، بالإضافة إلى مواد تعليمية كالقصص القرآنية والمقالات العلمية. امسحوا الكود واستمعوا لمجموعة من الختمات القرآنية المرتلة والمجودة بصوت نخبة من قراء العالم الإسلامي مباشرة من صفحات المصحف الشريف.